تبارك الله على العزاز الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هاني صحيحه، وكنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وصحة جيده. الله يخليكم لينا العزاز الغاليين، والله يخليكم علينا الحباب، واي حاجة كنشاركوها مع وليداتنا. دابا ها نتوما العزاز الغاليين، راني كنقي هاد الفويلات، غنبردهم وغنديرهم حنجقلو طيب الفوسين. عزيزه جنها في الفول وقيلا طالع لها في الوحم، الله اعلم طالع لها في الوحم كاع كتبغيه شاي. وحمد كيبغيه كيجيبو كتعطيه ليا انايا كنطيب، غنطيبو ان شاء الله وندوقو منه. وانتم العزاز الغاليين، الله يخطيكم علينا الحباب، والله يخلي لكم وليداتكم، ويخلي لكم معز عليكم، ويخلي لكم الصحيحة والعوينات والعواشر مبروكه، والله يجعل هذا رمضان صوموه بالصحيحه والسلامة. وباش كتمناو نتوما وليداتكم العزاز الغاليين، اي حاجة كنديروها قبلوا علينا، الله يسهل عليكم. اي حاجة كنشاركوها مع وليداتنا. دابا غنقيه، ها هو فين هو كنقيه وغنغسلو. راني دايرة الماء اللي نقيتها كنديرها في الماء، نديرها نغسلو نقردو ونشارك مع وليداتي التقراض، نشارك معكم هذا. قبيلة هي جات وحيدي كنتي دايرين. كنقيو الفويلات غنغسلوهم ونقردوهم ونشاركوهم مع وليداتنا العزاز اللي نطيبوهم. الا هي جات زكية راه ما كاينه شاي هنايا، عودوا الواد فاس. الا جات بكري راه غتعطيني الطنجره راه سد عليها الفوق، ما جاتش غنطيبو غير على هذا على البوطه وليداتي العزاز. الا جات ليا الطنجره راه طلعتها من هنا، نطيبو على العويدات. جات شي مع النهار راه قريب النهار يتكركب، مع النهار داز خصنا يلاه كنوجدو كل خط هذا، نوجدو الفويلات، نوجدو عاوتاني حوايج اخرى العزاز الغاليين. ايوا كل حويجه كنحطو منها، وتبارك الله رمضان فيه القناعة، فيه الحمد لله كيجيب رزقو العزاز الغاليين. العواشر كتجيب رزقها، والله يرزقها الصحة والسلامة العزاز الغاليين. اي واحد الله يرزقو الصحة والسلامة. الا كانت صحيحه راه كلشي كيكون، ما كانش الصحة كتشوف الحاجة راها فين هي وما كتبقاش تخدمها وما تبقاش. وهانتوما معنا العزاز الغاليين، وكنتمناو هذا الفيديو يكون من الاعجاب ديالكم، تخليو لنا التعاليق الزوينين، الله يزين ايامكم ويخلي كلامكم الحباب. وشكرا لكم كاملين العزاز الغاليين، شكرا لكم شكرا. هانتوما العزاز الغاليين، دابا رحنا وصلنا في المية، ها هي فين هي وصلنا وتصدر. ودابا غنبداو نقردو. هانتوما العزاز ها هو كيتصدر هنايا، ونقردو نشوفو هادي واش ماضيه خصنا ندير. الله يخليكم علينا العزاز الغاليين، والله يخليكم علينا الحباب، الله يطولنا في العمر ديالكم العزاز الغاليين، وعاون هاد القناة الله يسهل عليكم تزيد شوية لقدام. الله يجعل ربي يحفظكم ويستركم ويستر وليداتكم ويستر جميع المسلمين العزاز الغاليين. الله يحفظكم ويستركم ويستر اللسان بين السنان، الله يجعل ربي يفاجئها عليكم. فرحكم حليمة، الله يفرحكم في الدنيا وفي الاخرة العزاز. والله العظيم وليداتي راني ما بقيتش كنقد نخدم الشغل، والله الا لا. الله يجعل ربي فرحوني، الله يفرحكم تانيا باش ندير لولدي وليداتو، وخلي ديك الساعات هو يخدم هو ومرتو، ولا يخدم غير بوحدو فيها ولا بسم الله. الله يخليكم ليا العزاز الغاليين، الله يخطيكم عليا وعاونوا امكم حليمة، الله يعاونكم في الدين والشهادة العزاز. فرحونا الله يفرحكم، الله يفاجئ عليكم الحباب. حتى هو كيتقرد كي البقوله، نقردوه كيتصور. هانتوما هو كنصافوه هكا. هادي شحال زمان والله ما كنا وليداتي كنقردوه كاع بالجنويله، كنا غا كنقردوه كنقلعوه من الفدان ونقعدو طرق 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 بيدينا هكا، يلا بيدينا بيدينا بيدينا، وكنديروه في الكسكاس ونطيبوه. ودابا ولا راه غسليه وراه قرديه. كنا نغسلو هذه شحال، ولكن التكرار ما كناش كنقرضو الجنويه، غا بيدينا كنقرضو، الا غا بيدينا كنا نقرضوه. ها كنفرقوه هكا على جوج، نديروه في كسكاس، كيجي تبارك الله طايب الحق من الفدان العزاز الغاليين. دابا ما بقى كلشي من السوق. كلشي من السوق الحباب، والحمد لله الحمد لله الحمد لله. واخا من السوق هكاك بعدا كناكلوه، وكان اللي يطلب غير الصحة والسلامة العزاز الغاليين. الله يجعل ربي يفاجئها عليكم. طلعوا هاد القناة، الله يطلع درجتكم. كنتمناو من الله الحباب نكونوا خفافين على قلوبكم، وتخليونا التعاليق الزوينين. الله يزين ايامكم ويحلي كلامكم ويعلي اعلامكم الحباب. الله الا راكم عزاز وغاليين الحباب. ديري راه فين 6 وين البرماسه دال عليها زكية. دابا غنديرو غير على البوطه. ها انتما العزاز، دابا البوطه هذيك زيزو. دابا البرمة راها كتغلي. هانتوما العزاز، دابا البرمة راها غلات، ونديرو هنايا ونفور. ها زكية تعطلت، ها زكية تعطلت عليا، وراكم عارفين الساهل غيقول الله اكبر. بحال نوجدو الفطير، بحال عاوتاني نديرو في طويجين. دابا غادي نديرو هذا هو نغطيو به. هانتوما العزاز هكايا على ما يطيب هو عاوتاني، وغندير لهم نشاركو معكم عاوتاني الفطير منين يطيب وسريع، غنشاركو مع وليداتي العزاز. وشكرا لكم، وبقاو مع الفيديو تنكملوه ان شاء الله. ما تمشيو فينا الحباب، واللي يخطيكم علينا، والله يطولنا في العمر ديالكم. والفطير ديال امكم حنا غنوجدوه، انا غنوجدو ونكون ندهس هذا الفيلات ونوريهم لكم. الله يسهل عليكم ويعطيكم ما تتمناو ويعطيكم صحتكم. وبقاو مع الفيديو، الله يسهل عليكم. وهانتوما العزاز الغاليين، دابا رحنا غادي نديرو عاوتاني الطويجين. قبيلة فوهنا رحنا شرحنا معكم الفول، تنولي عاوتاني نحطوه على الطبلة ان شاء الله. ودابا غنشاركو معكم الطويجين ديالنا. هذا غير شوية ديال الدجاج، ها هو فين هو، نديرو هنا. ما تتنكلش، ما كيتنكلش. السلام عليكم اخوتي المشاهدين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نبغيوكم تكونوا على خير وبخير وبصحه جيدة خياتي العزاز. او اي حاجة تنشاركوها معكم، ويكون هذا الفيديو خفيف ظريف على قلوبكم. الله يخليكم لينا ويتابعكم الخير والرباح. وشكرا لكم بزاف بزاف على المتابعة وعلى الوقوف ديالكم مع هاد العائلة. الله يجعل ربي يوقف معكم ويسهل عليكم. وهانتوما مع خالتي غدير لنا اليوم الطاجين. دابا الطاجين غنديرو بعدا خيزو هو الاول باش كيرفض الطياب خيزو، وغندير بطاطا وشوية القرعة ها هو هنايا. اي حاجة كنشاركوها مع وليداتنا وقبلوا علينا، الله يسهل عليكم ويعطيكم ما تتمناو. غير شهوة النفس، ما والله الا كلشي كيقعد تما. البارح الطاجين كلينا فيه وبقى، كلينا وبقى. الدراري بعدا ما بغاوش ياكلوا كاع، حطينا لهم في الصباح ما بغاوش ياكلوا. الدراري مساكن حتى هما ملي كيشوفونا والله لا بحال تما صايمين، بحال صايمين، واخا كياكلوا داك شوية غا واقفين غا كيخطفوا صافي. ماشي هذا هو الطويجن ديالنا. دابا شوية ديال القرعة، شوية القرعة غنخليوها هي التالية، غنديروها غير من فوق تجي تعطي بنه، شوية بنه هي وفلفله. ايوا حنا القرعة عندنا والله ما غرسناها وليداتي، كنقول كل نهار نغرسها وما غرستهاش. دابا ذوقتها؟ ايوا راه عندها نايضه، وخديجة عندها نايضه، هذا الوقت ديالها كتزرع. ملي كتخرج الليالي صافي. ايوا صافي غرسيها، غرسيها. ايوا كل نهار كنقول غنغرسها وكنساهم، كنلقاش اللي يفكرني فيها. غدا نفكر. درت لكم عيطه ديال هذا. قالت لي خالتي درت غير شوية، قلت لها خالتي عندك ديري لنا بزاف الطاجين، قالت لي لا درتو غير شوية. والطاجين جا تبارك الله يجي عامر. هذا خالتي غير شوية. انا وليداتني عيني كبيرة والله الا العين كبيرة، قلت راني غندير غير شوية. درت 3 بطاطات، 3 خيزويات، 3 قرعات. هكاك تبارك الله دوك خيزويات كبار وبطاطات عمرو الطاجين. دابا هذا هو الطويجين ديالنا استفناه، نقرطو هاد المطيشه، هاد الجنويه كتبغيش تقرط، ديك غير ديال الزبدة، هاد الزبدة هادي. وهانتوما خياتي دابا الطويجن ها هو تقاتلو، غير دير له العطيريه. ندير العطريه وشوية ديال الزيت، الملحة، نخلي ليا ناكل. ندير العطريه ديالنا ها هي، درنا بزاف قليله. يوسف هضر مع المشاهدين ديالنا. السلام المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. دابا راه جيت العربية. كنت موحش العربية. ايوا صافي جيتي. رمضان كريم. علينا وعليك ولدي. الله يخليكم وليداتكم الحباب. تا هو كيتوحش ماما كي. ايوا ان شاء الله هذا العام ان شاء الله دوزو باش ما عطا الله من القوالب. هادشي اللي كاين ونجيبك اوليدي. نجيبك عندها. دابا فوقاش غتمشي؟ فوقاش غتمشي؟ حتى نهار الاثنين. الاثنين قاري. درنا شوية الزيت. الحد ولا السبت؟ الحد ان شاء الله. في الحد. بسم الله. في الحد. تمشي الحد. في العشية. تمشي الحد في العشية بحال تمشي تحسن. وتدخل الحمام تدوش. ايوا وتراجع باش الاثنين في الصباح ان شاء الله. معاك داخل نهار الاثنين. 10:30. شوية 10. اي والله 10:30. صافي. الله يملح كلامكم العزاز وخليكم صحيحتكم، خليكم معز عليكم، وخليكم وليداتكم. واي حاجة كنشاركوها مع وليداتنا قبلوا علينا، الله يسهل عليكم ويعطيكم ما تمناو. هذا شوية ديال القزبر داكينو. راك علينا القصور باش ما يديناش النعاس. انا البارح تتنوضيني. القصور راه كينعس. تتنوضيني وانايا غايبة على الوجود. والبارح راكي عييتي. انا براسي عرفتي مشيت للمدينة على رجليا. انا براسي غير شبرت. والله الا عرفت انت صبنتي وانا مشيت للمدينة على رجليا. عرفتي حتى الواد فاس وصافي. من جيت رجليا عرفتي تيتلاهتو عليا. وليداتي هذا هو الطواجن. غنخرج نجيب شوية ديال الماء نديرو فيه وبقاو معنا الله يسهل عليكم. وتلقاو مع خالتي تشرب منا الفول. تنحطوا الفطور على الطبلة ان شاء الله. ان شاء الله نحطوه على الطبلة ان شاء الله يا رب. وهانتوما العزاز الغاليين اللي قسم الله كنشاركوهم معكم. هادو هما الفويلات اللي قلت لكم غنشاركهم معكم. راني دهستهم وقلت لكم غنشاركهم حتى الطبلة معاكم. وزكيه وجدت الخبيزات وجدت هذا الشيء مع كي كيقولوا ما نعرف. بريوات بيتزا، هاد الخبيزات معمرين. واللي قسم الله، اللي قسم الله خياتي العزاز نشاركوه معاكم. من الحباب اي حاجة كنشاركوها معاكم اللي خطاكم علينا. وشكرا لكم اللي كتابعونا. الله يتابعكم الخير والتيسير والرزق، والله يخليكم صحيحتكم ويخليكم معز عليكم. وكنتمناو والله تكون هاد الفيديو من الاعجاب ديالكم وتقبلوا علينا الحباب. وشكرا لكم الحباب، شكرا شكرا. شوية ديال الحريره بيضات اللي كتب الله خياتي العزاز تنشاركوه معاكم. والطبيله ديالنا هي هذه، وتكون ان شاء الله في الاعجاب ديالكم وتقبلوا علينا وتبارطاجيو وتخليو لنا اللايكات وزيدوا بينا القدام. الله يجعل ربي يوقف معاكم ويسهل عليكم ويجعلها لكم في ميزان حسناتكم وفي الاخرة. الله يجعل ربي يفرحهم. امين امين. شكرا شكرا. وقبلوا علينا خياتي العزاز تنشهيوكم في المدلميس. ها هو المدلميس، هذا هو المدلميس كتقولوا نتوما. كنقولوا له حاجة كلو. ايوا انتم خياتي العزاز اللي طيبناه تنشاركوه معاكم. ما كيعجبهاش، ما عرفتش طالع في الوحم، ما عرفاياش، ما كتبغيش طيبة وليداتي. ملي كيجيبوا حمد كتخليه تما كتولي تقول لي هاك لا لا طيبيه وعطيت حمد معاك. راني عطيته شوية حتى هوايا. واللي كتب الله حنا حطينا عاوتاني حنا هنا ناكل. انا كيعجبني والله الا كيعجبني هاد الحنجقله تيجي زويون، كيعجبني كناكل. وشكرا لكم شكرا. وانتم خياتي العزاز شكرا لكم عزاز وغالي، شكرا لكم بزاف بزاف داخل المغرب وخارج المغرب، الناس اللي تيتابعونا ويخليونا التعاليق ديالهم الزوينة. الله يزين ايامهم ويحلي كلامهم، وكل من دار بصيمه وكل من شارك الله يجعلها له في ميزان حسناته. وبالسلامه عليكم يا احلى مشاهدين. ودابا كي قالت طلق العدين.